هي شو رواق هون. عاش من شافك يا بنتي. ما كل حياتي ركض بركض. طيب مركدي لعنا شو مرة. كنت حابة اشوفك لوحدك. شفتي شو رواق؟ رح يعجبك كتير. يلا تعي، ما لازم نتأخر على أمك. ما بدك تتعرف عليه؟